عبد الرزاق حمد الله رسميا في نادي الهلال، كيسنيو معاه لتكميل ما تبقى من المونديال الانديه. عاودها لكم بحال شي خرافه، قال لك دير الخير ونساه. عبد الرزاق حمد الله كنا متفقين حنايا بانه مدينة اسفي، مدينة اسفي تاهلت لل finale ديال كاس العرش هنا في المغرب مع النهضة البركانيه. ناض عبد الرزاق حمد الله دار مكالمة مع اللعيبيه وقال لهم الا ديتو اول لقب غيكون في تاريخ مدينة اسفي، الا خديتو هذا اللقب هذا عندي لكم واحد القيمة ماليه ليكم كتحفيز لجلب القاب اخرى. وهنا عبد الرزاق حمد الله كيقول لك دير الخير ونساه، اللي مزيان وقلبه ابيض معمر ربي كيخيبو. ها هو جاه عرض من نادي الهلال باش يلعب كاس العالم للاندية مع الكبار، مع ريال مدريد ومع الباريس سان جيرمان ومع البايار ومع بزاف ديال الاندية اللي كبار. تحياتي لنادي الهلال اللي فكرتنا في المغربي ديالنا، وتحياتي للمغربي ديالنا لذاك التحفيز اللي دار مع النادي ديالو اولمبيك اسي، ما عمرو ما نساه، ديما كان واقف معاه. الخوت الصهد مدينة فاس شعله العافية. عرفتي دابا شحال في الساعة؟ 10 د الليل، كاينه 39 درجه الحرارة مع 10 د الليل. الله يحسن العوان الناس الكبار.